نورمال كوم دابيتيد كلاش خاملنا ربي انت اللي داير ولا شو ما داش حاجه من سراحي الحاجه انا ريان وانا ريان روماركي لا يا دخلتي تعطى غير منسي تعطى غير منسي نروح ورسان شي منسي نروح نبوجي نشي منسي دينا بيان كان بيان في تناير بيان بومومو تلا عندك تليفون خاملوني غير اللي دير كي فما ما داش حوطه دار فهاد انا نخمل كي كاع شحال سنين فاهم كرا الحمد لله ربي يعني بو ولاش لي فيكتيم وفاد يعني تجارتين تمغار تموت وطلع فوق ربي واحد وقششني نوفات شداو الصوار كسيتيد تنقر كوما ثاي خامل توتوشي الجراين توتوشي الجراين هذا مثلا تخليك تولي مدان من الجيران عبر هذا الجيران عبر هذا توتوشي خليكم تواني من الديكاي طران غادي ثلاثه خامن ايتي كان مليح مام ويا فاس كانت داغن تموت تمغارت اني ترحم ربي الجان ثنقل كوما نطلب قل والي ادي ساغي عاون نطلب قل مير القصر ذان اغي عاون نطلب الشعب القصر هذا عاون الشيخ هيا الشيخ البريمير ولاش منيتي سينارا يسقرا يا غير الكل تحبين انت الكل لا فامي ولاش منيتي سينارا القصر تحبين انت الكل نطلب الشعب القصر نعاون نطلب الحكومه انا نتعاون.